انا جيت عشان ارجع المحفظه المحفظه بتاعتك. محفظة؟ عاوزتي ايه؟ عاوزتي عاوزتي؟ ايه؟ ايوه عاوزتي. طب خدتي هاتي. ايه ده؟ ايه القرية دي؟ انت منين يا ايه القرية دي؟ دي حلوة قوي القرية دي. ايه اللي عاوزتي؟ طب خدتي، طب هاتي، طب سويي. ايه دي؟ ايه دي؟ انا عاوزتي خدتي. ايه ده؟ ايه يا دي الايقاع ده؟ ايه ده؟ ايه مش إلك دعوه انا منين؟ مش إلك دعوة، ده لبناني يا عم. مش إلك دعوه. لبناني؟ انت لبناني؟ لا انا من بلد الكتاكيت. بلد الكتاكيت دي. ايه بقى مش احنا من بلد الكتاكيت. انت بتقول ايه؟ انت عاوز ايه؟ عاوز ايه؟ عايز ايه؟ انت عايز عايز ايه؟ ايه؟ عايز ايه؟ عايز ايه انت؟ ايه يلا انت بتغني يلا ولا ايه اللي بيقوله ده؟ إيه؟ خد يا خد ال إيه؟ 200 جنيه اللي كانت ليك عندي. خد. ايه؟ عاوزتي؟ لا انا مش عاوزتي. طب خدتي. لا انا هسبي. هتسبي؟ هسبي. طب اخرج بدل ما اسب. امشي. يا عم.